j'ai d'un seul coup mis à aimer les études, à aimer l'école, alors que je refusais l'école. Et je suis rentré parce que je me suis organisé, fait perspective. Je me suis affilé à perspective. Ou haja, ana بالنسبه ليا وقت تعرفت على perspective وعلى mai 68 تقول عليا لقيت الشيء اللي كنت نلوج عليه وانا ما فهمتش بالحق. Tu sais, واحد يستغل لو ماهوش باش يلقى مرا ويدور سركو يلقى واحدة فيها المواصفات اللي حب الكل هكاك. سيتي اكستراوردينير. جيتي تري فيدال لا بيرسبكتيف لين كي كملت قرايتي بعثوني جماعة بيرسبكتيف نروح للبلاد على خاطر الفو غاردي دي جون دون لورغانيزاسيون دون لا ديريكسيون كي سوا با كونو. الاخرين كل شادوهم عرفوهم في تونس.